هلا السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بألف خير وانتم عم تشوفوا هذا الفيديو. البداية شو بدي احكي؟ بدي احكي انه بشتغلكم كل يوم، عم اشتغلكم اكثر واكثر، واسف اني عم صور بهذا الوقت واني عم صور عم نزل فيديوهات بوقت متأخر، بس والله ما عم افضل يعني. فعم حاول قدر الامكان اني اصور لكم فيديوهات ونزل لكم. يعني الوضع اللي انا فيه والجو وشكلي وطبيعتي مو ظابطين ابدا، بعرف لانه تعبان كتير والله العظيم. اليوم الفيديو راح يكون ردة فعلي على تيك توك مروان العتيبي. في كتير طلبوا مني انه اسوي ردة فعل عليه على مقاطعه الجديدة. هداك سويت جزء اول وهذا جزء ثاني على مقاطعه. قال اللي كتبوا لي انه صارت قديمة سوي على مقاطع جديدة، فراح اسوي ردة فعل على المقاطع الجديدة ونشوف شو في عنده ابداع، شو في عنده فيديوهات حلوة، بنشوف نحن بنعطي ردة فعلنا. فقبل ما نبلش بالفيديو، اكتب لي تعليقك حلو مثلك بينوم على اخلاقك. اذا ما عندك شيء تكتبه حط لي قلوب، بيكفيني انك تكتب تعليق حلو، حتى لو ما كتبت شيء المهم تحط لي قلوب. وحط like للفيديو واشترك بالقناة وفعل زر الجرس ليوصلك كل فيديو جديد انا بنزله. وخلينا نشوف فيديو مع بعض، يلا. حلو، كاتب على الفيديو تسجيل دخول. حلو، نحن بنسجل دخول كمان، نحن هلا بلشنا تسجيل دخول. حلو حلو، عجبتني. للأسف مو ظابطة معي. حلو. لا ليش ما بتحب هاي الأغنية؟ بالعكس هاي الأغنية بتجنن. تحية لأهل فلسطين. أساطير. هاي الأغنية بتنحب. جد wow حلو، ظابط الفيديو انه بتضل بتحمس للذكريات وتفكر خلص انسى كل شي، عيش حياتك هيك. هون ما حسن شيلها. لا اقوى جوال واقوى كاميرا، شالها بالكاميرا. wow حلو. شو نوع هذا التليفون؟ ما عندي على فكرة. Honor X. حلو. حلو هالفيديو، ظابط معه، مظبطين الحركات التعابير 100%. ايه حلو، الله عليك يا فخر العرب. علب زجاج بلاستيك. الله عليك يا فخر العرب. الخير ماشي بدمه. اوه اوه، الله عليك، الله عليك يا ابو الحركات يا مبدع. هاي هذا الفيديو وهي الحركة صار شفتها 1700 مرة على التيك توك. 1 دقيقة شباب، كم درجة الحرارة عندكم؟ عندنا 1، عندنا 1. حلو. تامر حسني. أغنية. لا شخصيته حلوة يعني، ها بالفيديوهات ظابطين معه. دبي يا جماعة، كتر ما شفت ناس عم تسافر على دبي، كتر ما شفت انه فيديوهات لدبي تمنيت اني اسافر على دبي والله. اوه اوه والله مبين مكان اسطوري والله. شوف عن جد يعني شخصيته كوميدية حلوة. دبي كوكب العالم. نعم. اوه. الصورة شلل. قالت له انت عجبتني، فيني اخذ رقمك؟ قال لها برجع تسأليني. فرجع قالت له فيني اخذ رقمك؟ قال لها لا ضل. عجبني هالفيديو، هذا الفيديو top، اسطورة، 10 من 10. ظابط، مظبط الحركات، وحتى هو مظبط تعابير وجهه يعني. أغنية حزينة هيك مع المستوى خرافية يعني. نحكي كثير بعرف بس لازم يعني هون إنه هاي شبيهته قال بالحركات وهيك، شايفين يعني، ما بدي أحكي يعني. فكرته رح يجي، قام أخذ هديك وراح. تامر حسني حلو لما راح السعودية. على فكرة هدول أغاني، هاي غنيته، هو بيغني عنده أغاني. كافو والله، كلمات أسطورية. حتى وانت بتنتقد نحن بنعد الأرباح. اه والله يا نمر، نمر هذا مؤسس. خلاص بس نزل معنا 92,000 like. اوه ده اعلان العطر. نسيت هذا اعلان العطر يا حبيبي. ريحة بتجنن والله، كمية الريحة من السماعة. اوه اسطوري والله، مبدع والله. حلو. هاي الأغنية طلعت ترند بالتيك توك. لا شو بدي أحكي، شخصيته، تعابير وجهه والحركات أسطوريات، أسطوريات طلعت. ليك شو لابس يا الله دخيلك. وانا عم بشرب كولا. انا معجبة بك. هو ما له خبر، ما متأثر بشي ولا متأثر ولا داير على الموضوع كله، عم يشرب كولا. شوف هالحركات التعابير، نار والله، اسطورة اسطورة. رفقاته عم ياكلوا مع زميله. سبحان الله، عمل هيك وقف الحياة، وقف رفقاته وصار ياكل أكله. يا عمي التطور، التطور، الدنيا تطورت. انتو يعني ليش انتو هيك بتضلوا تفكروا يعني؟ خلص الدنيا تطورت، احتمال تفيق تلاقي حالك موتور أو سيارة. والله يعني جد جد بحكي لكم، يعني الدنيا تطورت يعني. هيك عمل بس هيك وقف كل شيء. فيعني ما بدي اطول بالحكي عن جد، يعني المقاطع كاني اسطوريات يعني، بدون مجاملة بدون تمسيح جوخ وحكي. فيديوهات كاني خرافيات يعني، فيديوهات جديدة. بتمنى منكم تكتبوا لي بالتعليقات على مين بدكم نسوي ردة فعل بالفيديوهات الجاية، تمام؟ فأحسن يعني بسوي ردة فعل على الشيء اللي انتوا بتطلبوه، ما بسوي ردة فعل انا من عندي، بجوز ما تحبوها مثلا، لا بسوي بدي انه سوي ردة فعل على الفيديوهات اللي انتوا بتطلبوها. وبتمنى تتابعوني على الانستغرام، بحط لكم حسابي تحت بالوصف. وهاي نهاية الفيديو، وهذا كان فيديو اليوم. ان شاء الله يكون الفيديو عجبكم. اكتبوا لي بالتعليقات اذا الفيديو عجبكم وشو بدكم ساوي ردة فعل بالفيديو الجاي على مين. حط like الفيديو واشترك بالقناة وفعل زر الجرس. بشوفكم فيديو جديد. وقبل ما اسكر. بحكي لكم آسف آسف عن جد على الوضع اللي أنا فيه وعلى الشكل، لأن جد جد تعبان. بحبكم، دعموني بزر ال like لحتى استمر، نزل لكم فيديوهات على طول، فعلوا زر الجرس واشتركوا بالقناة. اشوفكم فيديو جديد، سلام.